الحصاد الرياضي من بي سبورتس الإخبارية في قطر. أهلا مرحبا بكم مشاهدينا. نسأل كالعادة بأبرز العناوين. نادي برشلونة يعلن في بيان رسمي قرار نجمه البرازيلي نيمار الرحيل عن صفوفه، ويؤكد ضرورة دفع 222 مليون يورو لفسخ عقده. أعلن نادي برشلونة أن نجمه البرازيلي نيمار قد أبلغ الإدارة أنه سيرحل عن الفريق الكتالوني. برشلونة أصدر بيانا قال فيه أن نيمار حضر إلى مقر إدارة النادي رفقة والده واجتمع معها، حيث أبلغها أن النجم البرازيلي سيرحل عن النادي. وأضاف البيان أن رحيل نيمار مرتبط بدفع قيمة فسخ العقد التي تبلغ 222 مليون يورو من أجل السماح له بالرحيل. وختم البيان قوله إن نيمار ما يزال لاعبا لبرشلونة، لكنه منح إذنا مؤقتا من أجل عدم خوض التمارين الاستعدادية للموسم المقبل. وفي أول رد فعل لنادي برشلونة، أكد المتحدث الرسمي باسم النادي جوزيب فيفاس أن عقد اللاعب لا يزال ساريا مع النادي حتى هذه اللحظة. اللاعب نيمار جونيور يرافقه والده وكيل أعماله. أبلغ نادي برشلونة لكرة القدم قراره بالرحيل عن النادي في اجتماع عقد بمقر برشلونة. ردا على موقفه، أبلغه النادي بأنه يوجد شرط جزائي في تعاقده الذي لا يزال ساريا بقيمة 222 مليون يورو، وأنه لا بد من سداد قيمة هذا الشرط كاملة. من جهته، ودع نجم برشلونة ليونيل ميسي زميله نيمار عبر فيديو نشره على موقع التواصل الاجتماعي انستغرام. الفيديو ضم الكثير من المشاهد للاعبين في التدريبات وخلال المباريات وأثناء الاحتفال بالأهداف. وكتب ميسي كلمات قال فيها: كان شرفا كبيرا أن أتقاسم كل هذه الأعوام معك أيها الصديق. أتمنى لك كل التوفيق في هذه الحقبة الجديدة من حياتك. إلى اللقاء. وفي مقابلة أجراها مراسلنا بالولايات المتحدة، تم التأكيد على أن انتقال نيمار إلى باريس سان جيرمان سيكون مكسبا كبيرا للنادي الباريسي الطامح إلى المزيد من التألق أوروبيا وعالميا. نيمار قال نعم لباريس سان جيرمان هذه السنة، وكان قريبا من قولها في الموسم الماضي. هذه المرة البي اس جي استطاع إقناعه. في الحقيقة نيمار يطمح لأن يكون نجما في ناد كبير. في برشلونة أمامه نجم من الطراز الأول من حجم ميسي، وفي نظري النادي الوحيد القادر على دفع الشرط الجزائي هو باريس سان جيرمان. وإذا ما قرر نيمار الرحيل فإن وجهته الوحيدة هي باريس فقط. نيمار لاعب كبير وكل الأندية ترغب في الاستفادة من خدمته، فهو لاعب يخلق الفارق. وإذا ما انضم إلى باريس سان جيرمان فنحن في انتظاره، لذلك نرجو أن تتكلل الصفقة بنجاح، لأنه من النادر إيجاد فرصة للعب إلى جانب لاعب كبير من حجم نيمار. لذلك سنكون سعداء بانضمام نيمار إلى صفوفنا. في نظري بإمكان نيمار الرفع من المستوى التقني لخط الهجوم، كما أنه بإمكانه أن يكون قائدا جديدا للفريق، خاصة بعد رحيل إبراهيموفيتش. لذلك فمجيء نيمار سيزيد من قوة النادي أوروبيا، وسيساهم في تجاوز عقبة ربع النهائي في دوري أبطال أوروبا. للحديث عن هذه الصفقة وانتقال نيمار من برشلونة إلى باريس سان جيرمان يحضر معنا في الاستوديو الكابتن محمد حمادة، محلل بقنوات بين سبورتس. كابتن محمد مرحبا بك. تحياتي. مرحبا مهند. واحدة من أهم صفقات الألفية الجديدة. لا، توقيت استثنائي على مختلف الأصعدة. لن أتكلم عن الصعيد السياسي على الإطلاق، ولكن أركز على الصعيد الرياضي. يكفي أن تكون الصفقة الأعلى في تاريخ كرة القدم، 222 مليون يورو، عدا الحواشي والمكافآت والراتب السنوي، هذا موضوع آخر. ولكن بالفعل أخيرا بعد ترقب استثنائي شغل العالم ككل، ها هي صفحة نيمار مع برشلونة
تطوى بشكل نهائي. الأمر الأخير أريد أن أعقب على هذا الموضوع. ما أن انتشر الخبر، لماذا هذا التوقيت؟ أنه في بيان متأخر للنادي أكد على أنه نيمار سيرحل، لأنه كان هناك من يعتقد بأنه الضغوطات التي يمارسها رئيس رابطة أندية المحترفين في إسبانيا خافير تيباز، أنه اتصل بالاتحاد الأوروبي في محاولة لمنع إتمام هذه الصفقة، لأنه بدون دخول بالتفاصيل أن يغيب نجم كبير عن الدوري الإسباني فهذه خسارة للدوري الإسباني وليس فقط لبرشلونة، ولكن بنفس الوقت أيضا هي ربح كبير جدا ليس فقط لباريس سان جيرمان ولكن للدوري الفرنسي بشكل عام. هناك من اعتبر رحيل نيمار إهانة نفسية لبرشلونة قبل أن تكون فنية. كابتن محمد، أقول بأمانة، ما أن أذيع الخبر رسميا على أنه نجح في الفحص الطبي، طبعا لما يتوجه بورتو كل شيء يتم في مثل هذه الصفقات الضخمة والضخمة جدا يتم بسرية مطلقة. شخصيا تساءلت لماذا بورتو، لماذا يتوجه من برشلونة إلى بورتو، ليس للفسحة بكل تأكيد وليس للإطمئنان على صحته، ولكن تبين بعد ذلك على أنه ماكسويل المنسق الرياضي بالنسبة إلى باريس سان جيرمان وهو أحد نجوم البرازيل الكبار، بالإضافة إلى طبيب النادي إريك رولان، توجه أيضا إلى بورتو لكي يخضع للفحص الطبي. ما أن ثبت هذا الأمر حتى جاء الخبر الذي يترقبه أيضا في صفقة قد لا تكون أقل من صفقة نيمار مع باريس سان جيرمان، وهو أنه كيليان إمبابي نجم فرنسا ونجم موناكو الشاب 18 سنة قرر قبل دقائق قليلة، أعلم إدارة نادي موناكو أنه لن يبقى في النادي.